تسمعني؟ اسمك، اريد اسمك الكامل، تفضل انطينا اسمك. ما تعرف اسمي؟ انا اعرف اسمك، مو ما اعرف اسمك، بس عندنا قانون اصول المحاكمات الجزائية اللي صادر عام 69 ألزم القاضي أنه يسأل المتهم عن اسمه، وعلى المتهم أيضا أن يبين اسمه الكامل، فما من حقه أن يسكت، لازم يبين اسمه. المتهم من حقه ما يجاوب، تمام؟ هذا قانون تحترمه، هذا القانون صادر قانون شوكت صادر؟ بال 69. بالتسعة 60. نعم، احترمه. تحترمه؟ لا، تنطيني اسمك. احترمه ولكن غير مجزأ. لا، مو مجزأ. انت ايضا لازم تحترم القانون والدستور. هذا القانون من أحسن القوانين بالدول العربية. الا بموجب قانونك العراقي. هو هذا قانون عراقي صادر عام 69، تحترمه قل لي، ما تحترمه هم قل نعم. لي. احترمه، بس احترمه كله، ما احترمه مجزأ. ما مجزأ ولا يمكن أن تجزئته. مجزأ لانه انتم الان هنا قاعدين باسم الاحتلال مو باسم العراق. هسه تنطينا اسمك لو لا؟ لا، ما انطيك اسمي لانه اسمي معروف للعراقيين وللعالم. وكلت الأساتذة المحامين؟ نعم. سجل المتهم صدام حسين. صدام حسين المجيد، رئيس جمهورية العراق والقائد العام للقوات المسلحة المجاهدة. وين تسكن؟ اسكن ببغداد. يسكن بغداد. تولد مالك ما قلت لنا شقد؟ نعم. تولد مالك. تولدي؟ ايه، مواليدك يعني شقد؟ تولدي بتكريت 1937. مواليد 1900. 28 نيسان.